مرحبا اخواني واخواتي الاعزاء، هنا مدرسه عبد اللطميه حافظ. طبعا اكو كوما ناس ماخذين نظره على العراقيين وعلى اللطم، يقولون هذا الشيء من التخلف، بس احنا طبعا مدرستنا ضد هذا الشيء، لان اللطم شيء مفيد للجسم، للدورة الدموية، ويحرق الكوليسترول داخل الجسم. واكو كوما ناس من الاوروبيين والامريكان تركوا الرياضة، الاثقال، بناء الجسم والرقص، تركوا واتجهوا للطم، لان هي رياضة احسن شيء. العفو، العفو، حط على الصامت. يتفضل عبد الله بن حافظ. ايه بالشهر 10,000 دولار. استعجل، ما كفاك تموت؟ لا قهرتني. ايه احنا ما اقدر، احنا اولا ارخص مدرسه ونعطي ساعات اكثر. okay، العنوان تعرف سعديه سيستر؟ ايه، تطلع بشارعها اكو محل مال فلافل، اكو علي حفافه، احنا قبالها بالضبط. okay. العفو اخواني الاعزاء، جانا اتصال، فخلينا نستمر. المهم هناك قبل الرياضة لازم تستمرون، يعني تلعبون exercise، تسوون مثلا التمرين، مثلا تبدون يعني تسوون اهايه واحد، هيك اثنين، هاي تسووها باليوم 100 مرة. حنعطيكم مثل بسيط عن اللطميات اللي اخترعناها الحديثة. اول شيء ترجع لورا، يكون الجالسين قدامك اللي يتفرجون على اللطم قدامك قاعدين يكون، فانت شو تسوي؟ تمشي خطوتين ثلاثة وتعدل وتسوي هيجي، ونوبه هيجي، ونوبه هيجي، ونوبه تبدي ثلاثة، والنوبه من هنا اثنين، ومن اثنين، والنوبه تبدي هيجي، والنوبه تنزل شوية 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 اما توصل للقبر، والنوبه تسوي هيجي، والنوبه هيجي، والنوبه هيجي وتنزل للقبر، النوبة تصعد وتكون معي. وتصعد لفوق، العفو، وتسوي هيجي، وهسه توقف وتسوي هنا هيجي. هاي كل هاي لطمية حديدة، ونوبة تنزلها، ونوبة تسوي بالرجل الثانية 5 مرات، والنوبة من تريد ترجع هيجي. العفو اخواني، اتصال. مرحبا، ها ابو عليوي. ايه وياك، مو عندي تصوير هسه على المدرسة مالتنا اللطميه. ايه بطل عرق لا تنسى. ايه من ابو محمد من عرقشي. ايه هذا خوش يبيع ما يدش. ها لا تنسى. ايه بطل ويسكي شو اسمه الشيخ ابو حسين. ايه 12 بالليل، لا تتاخر لان هسه بس خلص التصوير عاد نروح. Okay؟ Alright. See you man. العفو اخواني، جت اتصال هذا مهم. اذا عجبكم اللطم، طريقه اللطم والهاي، فرجاء اتصلوا على الرقم التالي 1394 500 ولطمتين و200. اذا حبيتوا تدخلون على موقعنا www.لطمية. العفو اخواني. ايه 12 بالليل مثل ما قلت لك. ايه ما تاخر. قد تريدين؟ Okay، احنا الشهر بيكون فلوسك ليلة واحدة. يلا لماذا؟ العفو اخواني، هذا اتصال من شخص مهم عندي. المهم فموقعنا هو www.لطمية.com، بريدنا الالكتروني هو لطمية2010@yahoo.com. وشكرا لكم.